هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. لتغيير ذاكرة رام في لابتوب ديل فاسرو 5000 اتبع هذه الخطوات البسيطة. التحضير للعمل. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة مثل مفك براغي صغير. كما يجب أن تكون في مكان مريح مع إضاءة جيدة. إيقاف تشغيل الجهاز. قم بإيقاف تشغيلنا اللابتوب وافصل جميع الكابلات المتصلة به بما في ذلك كابل الطاقة. فتح الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك البراغي على الغطاء الخلفي للابتوب. تأكد من تخزين البراغي في مكان آمن حتى لا تضيع. تحديد موقع ذاكرة رام. بعد إزالة الغطاء ستجد شريحة رام مثبتة في مكانها. قد تكون هناك شريحتان، لذا تحقق من المساحة المتاحة. إزالة الذاكرة القديمة. اضغط على المشابك الجانبية التي تثبت شريحة رام في مكانها. ستخرج الشريحة برفق. تأكد من عدم استخدام القوة المفرطة. تركيب الذاكرة الجديدة. خذ شريحة رام الجديدة وتأكد من أنها متوافقة مع الجهاز. قم بإدخالها في المكان المخصص لها ثم اضغط برفق حتى تثبت في مكانها بشكل كامل. إعادة تركيب الغطاء. بعد تركيب الذاكرة الجديدة قم بإعادة الغطاء الخلفي للابتوب وثبت البراغي مرة أخرى. تشغيل الجهاز. قم بتوصيل كابل الطاقة وتشغيل اللابتوب. تحقق من أن الجهاز يعمل بشكل صحيح وأن الذاكرة الجديدة تم التعرف عليها. التشخيص المجاني. إذا واجهتك أي مشكلات أثناء العملية يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. فقط اتصل بنا وسنساعدك في تحديد المشكلة. خدمة الاستلام من المنزل. إذا كنت لا تشعر بالراحة في القيام بهذه العملية بنفسك يمكنك طلب خدمة الاستلام من المنزل. سنقوم باستقبال جهازك وتقديم تقدير التكلفة قبل البدء في أي إصلاحات. تقدير التكلفة قبل الإصلاح. بعد التشخيص سنقوم بتقديم تقدير دقيق للتكلفة مما يضمن لك الشفافية قبل اتخاذ أي قرار. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.